صباح الهدوء والجوهر. أهلا بكم في حلقة اليوم، حيث نغوص معا في أعماق المحرك الذي يدير حياتنا بالكامل، دماغنا. كتابنا اليوم ليس مجرد ملخص، بل هو دليل عملي لإعادة ضبط المصنع لمشاعرنا. رحلتنا مع كتاب عادات العقل السعيد للكاتبة لوريتا برونينغ. هل شعرت يوما أنك أسير لمزاجك؟ أو أن الحزن يطرق بابك دون استئذان رغم أن كل شيء حولك يبدو بخير؟ الحقيقة يا صديقي أن دماغنا ليس مصمما بالفطرة ليجعلنا سعداء طويل الوقت، بل هو مصمم لضمان بقائنا فقط. في هذه الحلقة سنكتشف كيف نمسك بزمام المبادرة ونعيد برمجة هذه الآلة البيولوجية المعقدة. سنخرج من دائرة ردود الفعل العفوية لنتعلم كيف نصنع كيمياء السعادة بأيدينا، ومن خلال خطوات عملية بسيطة، والأهم أنها دائمة وصالحة لكل زمان ومكان. استعد، لأننا على وشك بناء مسارات عصبية جديدة كلياً في عقلك. لنبدأ الرحلة. الفصل الأول: رباعية السعادة، فك شفرة الأزرار الكيميائية. يا صديقي، هل تساءلت يوماً لماذا تشعر بنشوة عارمة عندما تنهي مهمة صعبة؟ أو لماذا يغمرك سلام غريب عندما يعانقك شخص تحبه؟ الأمر ليس محض صدفة، وليس مجرد مشاعر عابرة، إنها لغة الكيمياء التي يتحدث بها دماغك. في هذا الفصل سنفكك معا مختبر السعادة داخل رأسك، لنفهم الأربعة الكبار الذين يديرون مزاجك بالكامل. دماغنا، هذا الجهاز العبقري، يستخدم 4 مواد كيميائية أساسية كمكافآت بيولوجية. عندما تفعل شيئاً يراه الدماغ مفيداً لبقائك، فإنه يضغط على الزر ويمنحك جرعة من السعادة. المشكلة ليست في وجود هذه المواد، بل في أننا ننتظرها أن تأتي بالصدفة، بينما الكتاب يعلمنا كيف نصنعها بوعي. أولاً، الدوبامين، محرك الشغف والترقب. الدوبامين هو هرمون الإنجاز، هو ذلك الشعور الذي يجعلك تقول وجدتها. الدماغ يفرزه عندما تقترب من هدفك، وليس فقط عند الوصول إليه. هل لاحظت أن فرحة انتظار السفر أحياناً تكون أجمل من السفر نفسه؟ هذا هو الدوبامين. في عالمنا اليوم نحن نغرق في دوبامين رخيص من إشعارات الهاتف، لكن في رحلتنا اليوم سنتعلم كيف نبني دوبامينا حقيقيا من خلال أهداف صغيرة تجعل يومك مفعما بالحيوية دون استنزاف. ثانيا، الإندورفين، المسكن الطبيعي والابتسامة الصامدة. هذا الهرمون هو معجزة الجسد، وظيفته الأساسية هي تغطية الألم. يفرز عندما تبذل مجهوداً بدنياً أو تضحك من قلبك. هو الذي يجعل الرياضي يكمل سباقه رغم التعب. الإندورفين يمنحك ذلك الشعور بالخفة والقدرة على تجاوز الصعاب النفسية والجسدية. هو الدرع الذي يحميك من الانهيار تحت ضغوط الحياة اليومية الحديثة. ثالثاً، الأوكسيتوسين، هرمون الأمان والروابط. هذا هو الجوهر الذي يطلبه جمهورنا دائماً في التعليقات عندما يتحدثون عن الوحدة أو الخوف. الأوكسيتوسين هو غراء العلاقات. يفرز عندما تشعر بالثقة في شخص ما، أو عندما تنتمي لمجموعة. إنه يقلل من هرمونات التوتر، الكورتيزول، ويجعلك تشعر أنك لست وحدك في هذه الغابة الكبيرة. بدونه نشعر بالانكشاف والقلق الدائم. رابعاً، السيروتونين، هرمون القيمة والتقدير الذاتي. هنا تكمن ثقتك بنفسك. السيروتونين يفرز عندما تشعر أنك مهم، أن لك دوراً، أنك تحظى بالاحترام. الكثير من حالات الإحباط التي نعيشها اليوم ناتجة عن نقص السيروتونين بسبب مقارنة أنفسنا بالآخرين. الكتاب يخبرنا أننا نستطيع تحفيزه من خلال تقدير ذواتنا من الداخل، دون انتظار تصفيق من أحد.
تخيل يا صديقي أنك الآن تمتلك لوحة تحكم أمامك وعليها 4 أزرار، كل زر يمنحك نوعاً مختلفاً من السعادة. لكن السؤال الحقيقي: لماذا نشعر أن هذه الأزرار معطلة أحياناً؟ لماذا نجد أنفسنا نعود للحزن والتوتر رغم معرفتنا بهذه المعلومات؟ الجواب يسكن في عمق غابة دماغك وفي المسارات القديمة التي حفرتها سنوات من العادة. هناك سر بيولوجي يمنعك من الضغط على هذه الأزرار بسهولة، سر يتعلق بعناد الدماغ الذي يرفض التغيير ويتمسك بالقديم لأنه يراه آمناً. ولكن هل تريد أن تعرف لماذا يفضل دماغك طريق الحزن المألوف على السعادة المجهولة؟ وكيف يمكنك خداع هذا النظام البيولوجي لتمهيد طريق جديد؟ هذا ما سنكتشفه في الفصل الثاني: لماذا دماغك عنيد؟ لا تذهب بعيداً، فالجوهر القادم سيغير نظرتك لضعفك النفسي تماماً. الفصل الثاني: لماذا دماغك عنيد؟ سر الوفاء للمسارات القديمة. مرحبا بك مجددا يا صديقي. في الفصل الأول تعرفنا على أزرار السعادة، لكن لعل سؤالا يلح عليك الآن: إذا كان الأمر بهذه البساطة، فلماذا لا نضغط على هذه الأزرار طوال الوقت؟ ولماذا نجد أنفسنا نعود وبشكل تلقائي لنفس دوامة القلق، الحزن أو لوم الذات؟ الجواب يسكن في كلمة واحدة: المسارات. تخيل معي أن دماغك عبارة عن غابة كثيفة الأشجار. طوال سنوات حياتك ومنذ طفولتك مشيت في طرق معينة، ربما طريق القلق من المستقبل، أو طريق البحث عن رضا الآخرين، أو طريق الخوف من الفشل. مع التكرار تحولت هذه الطرق في دماغك إلى طرق سيارة عريضة ممهدة وسهلة السلوك. في المقابل، طريق الثقة بالنفس أو السعادة الذاتية هو طريق غطته الأعشاب الكثيفة لأنك لم تمشي فيه كثيراً. الدماغ، وبسبب طبيعته التي تعشق توفير الطاقة، يختار دائماً الطريق الأسهل والأكثر تمهيداً، حتى لو كان هذا الطريق ينتهي بك في هاوية الحزن. بالنسبة لدماغك، الحزن المألوف آمن أكثر من السعادة المجهولة. هذا ما تسميه الكاتبة لوريتا برونينغ إرث الثدييات. دماغنا البدائي يربط بين المألوف وبين البقاء. عندما تحاول تغيير عادة أو طريقة تفكير، يطلق دماغك إنذاراً داخلياً، الكورتيزول، ليشعرك بالخوف، وكأنه يقول لك: عد إلى الطريق القديم. هناك نحن نعرف كيف نعيش، أما هذا الطريق الجديد فقد يكون فيه خطر. هنا يا صديقي يكمن السر الذي يبحث عنه الكثير من متابعينا في تعليقاتهم: لماذا أفشل في التغيير؟ الحقيقة أنك لست ضعيف الإرادة، أنت فقط تواجه نظاماً بيولوجياً مبرمجاً على الوفاء للقديم. لكن إليك الخبر الذي سيغير قواعد اللعبة: هذه المسارات ليست قدراً محتوماً. دماغك يمتلك خاصية تسمى المرونة العصبية. يمكنك بوعيك وإصرارك أن تبدأ في شق طريق جديد في تلك الغابة. في البداية سيكون الأمر شاقاً، ستحتاج لمجهود لتقطع الأعشاب وتمهد الأرض، لكن مع كل خطوة تخطوها في طريق السعادة الجديد، يصبح الطريق القديم، طريق الحزن، مهجوراً، وتنمو فيه الأعشاب حتى يختفي تدريجياً. نحن لا نحتاج معجزة لنتغير، نحن نحتاج تكراراً. نحن بحاجة لفهم أن الشعور بالضيق عند محاولة التغيير هو مجرد إشارة من دماغك القديم بأنه خائف، وليس إشارة بأنك على خطأ. والآن، بعد أن فهمنا لماذا يقاومنا عقلنا،
حان الوقت لنتعلم كيف نخدعه بذكاء، كيف نبدأ في شق أول طريق فرعي في غابة الدماغ، وكيف نحول الدوبامين من عدو يجرنا وراء المتعة اللحظية إلى صديق يمنحنا طاقة الإنجاز اليومي. في الفصل القادم سنكشف عن بروتوكول الدوبامين، السر الذي سيحول كسلكم إلى شغف وخطواتكم الصغيرة إلى انتصارات عظيمة. استعدوا، فالجوهر الحقيقي للتغيير يبدأ من الفصل الثالث. الفصل الثالث: بروتوكول الدوبامين. كيف تحول الكسل إلى طاقة إنجاز؟ مرحباً بك في قلب المحرك يا صديقي. وصلنا الآن إلى الدوبامين، المادة الكيميائية الأكثر إثارة للجدل في عصرنا الحالي. في جوهر الكتب الصوتية دائماً ما نتحدث عن البرمجة، والدوبامين هو وقود هذه البرمجة. لكن هناك سوء فهم كبير يقع فيه أغلب الناس، وهو ما يجعلهم يشعرون بالخمول والشتات. يعتقد الكثيرون أن الدوبامين يفرز فقط عندما نصل للهدف، وهذا خطأ بيولوجي فادح. الحقيقة أن الدوبامين هو هرمون السعي والتوقع، هو الذي يفرز عندما يشعر دماغك أنك على وشك الحصول على مكافأة. المشكلة اليوم هي ما أسميه فخ الدوبامين الرخيص. عندما تتصفح هاتفك لساعات، أنت تحصل على جرعات صغيرة وسريعة من الدوبامين دون أي مجهود. النتيجة: دماغك يصبح كسولاً ويرفض القيام بأي عمل يتطلب جهداً حقيقياً، لأن المكافأة السهلة متوفرة. وهذا بالضبط ما يفسر لماذا يشعر الكثير منكم بضياع الشغف أو العجز عن البدء في مشاريعهم الخاصة، كما قرأت في العديد من تعليقاتكم. إليك بروتوكول الدوبامين الذي تقترحه لوريتا برونينغ لإعادة ضبط محركك. 1. قانون الخطوات المجهرية. الدماغ البدائي يرتعب من الأهداف الكبيرة، مثلاً سأغير حياتي بالكامل. هذا الهدف يخيف الدوبامين. الحل: قسم الهدف الكبير إلى خطوات صغيرة جداً لدرجة تجعل الفشل فيها مستحيلاً. عندما تقرر ترتيب درج واحد بدلاً من تنظيف البيت كله، سيفرز دماغك جرعة دوبامين عند الانتهاء، وهذه الجرعة هي التي ستعطيك الطاقة لترتيب الدرج الثاني. 2. الاحتفال بالانتصارات الصغيرة. لا تنتظر الإنجاز العظيم لكي تفرح. برمج دماغك على أن كل خطوة في الطريق هي مكافأة. عندما تشرب كوب ماء في وقتك المحدد أو تقرأ صفحة واحدة، قل لنفسك: أحسنت. هذا الرضا الذاتي يحفز الدوبامين ويجعل دماغك يربط بين المجهود وبين المتعة. 3. قاعدة 10 دقائق. إذا كنت تشعر بكسل شديد تجاه مهمة ما، قل لدماغك: سأعمل عليها لمدة 10 دقائق فقط، ثم سأتوقف. غالباً بمجرد أن تبدأ، سيبدأ الدوبامين في التدفق، وستجد نفسك ترغب في الإكمال. الصعوبة دائماً في الشرارة الأولى. يا صديقي، الدوبامين هو عبد مخلص، لكنه يحتاج لسيد يوجهه. بدل أن تتركه يلهث وراء إشعارات الهاتف، وجهه نحو بناء حياتك لبنة فوق لبنة. عندما تتقن هذا البروتوكول، ستتحول من شخص ينتظر التحفيز إلى شخص يصنع التحفيز بنفسه. لكن هل يكفي الإنجاز وحده لنشعر بالسعادة؟ ماذا عن ذلك الفراغ الذي نشعر به أحياناً رغم نجاحنا؟ ماذا عن حاجتنا للأمان والارتباط بالآخرين؟ هنا يأتي دور الأوكسيتوسين، الهرمون الذي يبني الجسور ويحمينا من قسوة العالم. لكن كيف نبني هذه الجسور دون أن نتعرض للخيبة أو الاستنزاف؟ وكيف نحمي طاقتنا ممن يسرقونها؟ في الفصل القادم سنتحدث عن الدرع النفسي وهرمون الأمان، الفصل الذي سيغير علاقاتك للأبد.
ابقوا معي، فالجوهر يزداد عمقاً. الفصل الرابع: الأكسيتوسين والدرع النفسي. كيف تبني الأمان في عالم مضطرب؟ مرحباً بك يا صديقي في هذا الفصل الذي أعتبره قلب السكينة النفسية. لقد تحدثنا عن الإنجاز والدوبامين، لكن الإنسان لا يمكنه أن يعيش كجزيرة معزولة. نحن بحاجة للأمان، وهذا الأمان له اسم كيميائي في دماغنا: الأكسيتوسين. الأكسيتوسين هو هرمون الروابط، هو الشعور الدافئ الذي يغمرك عندما تثق في شخص ما، أو عندما تشعر بأنك محاط بمن يدعمك. بيولوجياً، هذا الهرمون هو العدو اللدود للكورتيزول، هرمون التوتر. عندما يرتفع الأكسيتوسين، ينخفض التوتر فوراً، ويشعر جهازك العصبي بالاسترخاء. لكن هنا تكمن المشكلة التي أقرأها كثيراً في تعليقاتكم الرائعة: كيف أثق في الآخرين وقد تعرضت للخيانة؟ أو كيف أشعر بالأمان والناس من حولي يستنزفون طاقتي؟ الكاتبة لوريتا برونينغ تقدم لنا حلاً عبقرياً في كتاب عادات العقل السعيد. هي تخبرنا أننا لا يجب أن ننتظر الثقة المطلقة لكي يفرز دماغنا الأكسيتوسين، بل يجب أن نبدأ بجرعات الثقة الصغيرة. 1. بناء جسور الثقة التدريجية. لا تمنح قلبك وأسرارك دفعة واحدة. الأكسيتوسين يبنى بالاستمرارية وليس بالانفجار العاطفي. تواصل بصري هادئ، كلمة طيبة لزميل، أو حتى الالتزام بموعد بسيط. هذه التحركات الصغيرة تخبر دماغك أن العالم ليس مكاناً مخيفاً بالكامل، وتبدأ في خفض مستويات القلق لديك. 2. الأكسيتوسين الذاتي. هل تعلم يا صديقي أن دماغك يمكنه إفراز الأكسيتوسين حتى من خلال علاقتك بنفسك أو بالطبيعة؟ مداعبة حيوان أليف، العناية بنبتة، أو حتى جلسة تأمل عميقة تشعر فيها بالامتنان لخالقك ولجسدك. أنت لست مضطراً لانتظار إذن من أحد لكي تشعر بالأمان. 3. الدرع النفسي والحدود. هذا هو الجزء الأهم. لكي تحافظ على مخزونك من الأكسيتوسين، يجب أن تضع حدوداً. الدماغ البدائي يخشى الرفض لأنه يربطه بالموت، النفي من القطيع، ولذلك نجد صعوبة في قول لا. لكن الكتاب يعلمنا أن قول لا للمستنزفين هو في الحقيقة نعم كبرى لصحتك البيولوجية. عندما تضع حدوداً، أنت تخبر دماغك: أنا مسؤول عن حماية مساحتي الآمنة. يا صديقي، الأكسيتوسين هو الذي يجعل الحياة قابلة للممارسة، هو الذي يمنحك القوة لتواجه صدمات الحياة بقلب ثابت. ابحث اليوم عن فعل ثقة واحد صغير تجاه شخص يستحق أو تجاه نفسك، وشاهد كيف سيهدأ الضجيج داخل رأسك. ولكن حتى مع وجود الأمان والحب، يبقى هناك صوت داخلي يسأل أحياناً: من أنا؟ وما هي قيمتي وسط هؤلاء الناس؟ هنا نصل إلى الهرمون الأكثر كبرياء في دماغنا، الهرمون الذي يحدد مكانتنا ويحمينا من فخ المقارنات القاتل: السيروتونين. في الفصل القادم سنتعلم كيف نرفع قيمتنا الذاتية دون الحاجة لتصفيق الآخرين، وكيف نتخلص نهائياً من لعنة المقارنة. ابق هادئاً، فالجوهر لا يزال يكشف عن أسراره. الفصل الخامس: السيروتونين والتحرر من هوس المقارنة. كيف تستعيد قيمتك؟ مرحباً بك يا صديقي في هذا الفصل الذي أعتبره فصل الكرامة النفسية. لقد تحدثنا عن الإنجاز والأمان، ولكن هناك حاجة بشرية عميقة لا يرويها إلا هرمون واحد: السيروتونين. السيروتونين هو هرمون المكانة والتقدير. بيولوجياً يفرزه الدماغ عندما تشعر أنك تحظى بالاحترام،
أو أنك متفوق في مجال ما، أو ببساطة عندما تشعر بالفخر تجاه نفسك. في الماضي كان السيروتونين يفرز عندما يقود الصياد قبيلته بنجاح، أما اليوم فقد أصبحنا نبحث عنه في أماكن خاطئة تماماً. نحن نعيش في عصر المقارنة القاتلة. عندما تفتح هاتفك وترى نجاحات الآخرين أو سفرهم أو ممتلكاتهم، يرسل دماغك البدائي إشارة فورية: أنت في أسفل الهرم، أنت لست مهماً. والنتيجة: ينخفض السيروتونين ويحل محله شعور بالدونية، الحزن، أو حتى الاكتئاب. وهذا ما قرأته في الكثير من رسائلكم التي تعبر عن شعور عدم الكفاية أو الإحساس بأن العمر يمضي دون تحقيق شيء. لوريتا برونينغ تخبرنا في كتاب عادات العقل السعيد أننا نرتكب خطأ كبيرا عندما نجعل السيروتونين رهينة في يد الآخرين. إليك كيف تستعيد مفاتيح هذا الهرمون ليعمل لصالحك. أولاً، تمرين الانتصار الداخلي. بدل أن تنتظر إعجاب الآخرين ليرتفع السيروتونين لديك، ابدأ في تسجيل انتصاراتك التي لا يراها أحد. هل قاومت رغبة في الغضب اليوم؟ هل التزمت بوردك اليومي؟ هل ساعدت شخصاً دون مقابل؟ هذه السيادة على النفس هي أقوى محفز للسيروتونين. عندما تقول لنفسك بصدق: أنا فخور بما فعلته اليوم، أنت تضغط على زر السعادة بيدك لا بيد غيرك. 2. تقبل عدم الكمال. الدماغ البدائي يريد أن يكون الأفضل في كل شيء ليضمن البقاء، وهذا مستحيل. السيروتونين الحقيقي يأتي من تقبلك لكونك بشراً تصيب وتخطئ. عندما تتوقف عن جلد ذاتك على كل هفوة، ينخفض التوتر ويرتفع شعورك بالاستحقاق. 3. التركيز على التأثير لا الظهور. بدل أن تسأل كيف يراني الناس، اسأل ما هو الأثر الذي أتركه. الشعور بأنك مفيد لمحيطك ولو بأبسط الأشياء يمنح دماغك جرعة مستدامة من السيروتونين تجعلك في غنى عن مقارنة نفسك بأي شخص آخر. يا صديقي، السيروتونين ليس غروراً، بل هو سلام مع الذات. هو اليقين بأن قيمتك تنبع من كونك إنساناً مكرماً من الخالق، وليست مرتبطة برقم في حسابك البنكي أو عدد المتابعين لصفحتك. والآن وصلنا إلى اللحظة الحاسمة. لقد عرفنا الأسلحة الأربعة وفهمنا لماذا يقاومنا دماغنا، ولكن كيف نجمع كل هذا في خطة عمل؟ كيف نحول هذه المعلومات إلى واقع نعيشه كل صباح؟ في الفصل السادس والأخير سنكشف عن خطة 45 يوماً، السر العملي الذي سيجعل السعادة عادة تلقائية لا تحتاج منك تفكيراً. الفصل السادس: خطة 45 يوماً، صناعة المسار العصبي الجديد. وصلنا الآن يا صديقي إلى الجوهر التطبيقي. لقد فهمنا الكيمياء، وفهمنا مقاومة الدماغ، وعرفنا الأزرار الأربعة. لكن المعلومات وحدها لا تغير حياتك، التكرار هو ما يفعل ذلك. تقول الكاتبة لوريتا برونينغ إن بناء مسار عصبي جديد للسعادة يشبه بناء عضلة في النادي الرياضي. لا يمكنك أن تذهب يوماً واحداً وتتوقع نتيجة مبهرة. السر يكمن في رقم واحد: 45 يوماً. لماذا 45 يوماً؟ لأن هذه هي المدة التي يحتاجها الدماغ لكي يحول فعلاً جديداً من مجهود شاق إلى عادة تلقائية. في أول 20 يوماً ستشعر بمقاومة شديدة، وسيحاول دماغك العنيد الذي تحدثنا عنه في الفصل الثاني أن يعيدك للطريق القديم. لكن إذا صمت حتى اليوم 45 فإن الأعصاب في دماغك ستبني جسراً متيناً، وستصبح السعادة هي خيارك الأسهل.
إليك بروتوكول 45 يوماً الخاص بجوهر الكتب الصوتية. اختر عادة مجهرية واحدة. لا تحاول تغيير حياتك كلها غداً. اختر عادة واحدة لكل هرمون، أو حتى عادة واحدة شاملة. مثلاً كتابة 3 نعم كل ليلة للسيروتونين، أو المشي ل10 دقائق للإندورفين. التكرار الصارم. لا يهم كم تفعل، المهم أن تفعله كل يوم. حتى لو كنت متعباً أو حزيناً، قم بعادتك الصغيرة. أنت هنا لا تبحث عن النتيجة، بل تبحث عن بناء الطريق في غابة دماغك. تجاوز نقطة المقاومة. في منتصف الرحلة سيخبرك عقلك أن هذا كلام فارغ ولا فائدة منه. هذا هو الوقت الذي يبدأ فيه التغيير الحقيقي. استمر، فالجوهر يظهر دائما بعد تجاوز الصعاب. يا صديقي، في نهاية هذه الرحلة مع كتاب عادات العقل السعيد، تذكر دائما أنك لست ضحية لجيناتك أو لظروفك. أنت مهندس كيميائي لدماغك. السعادة ليست حظاً يطرق باب البعض ويتجاهل الآخرين، بل هي نظام تشغيل نختاره ونبنيه يوماً بعد يوم. لقد وضعنا بين يديك اليوم المفاتيح. ابدأ من الآن. اختر عادتك الصغيرة والتزم بها لمدة 45 يوماً. وأعدك أن النسخة التي ستخرج بها في نهاية هذه المدة ستكون نسخة أكثر هدوءاً، قوة وسلاماً. شكراً لأنك أكملت هذه الرحلة معي حتى النهاية. إذا شعرت أن هذه الحلقة لمست شيئاً في داخلك، شاركها مع شخص تحبه لتبدأ معه رحلة 45 يوماً. ولا تنسى أن تكتب لي في التعليقات: ما هي العادة الصغيرة التي ستبدأ بها من هذه اللحظة؟ تذكر دائماً، الجوهر في التفاصيل والسعادة في يديك. كان معكم شريككم في رحلة الوعي. طاب يومكم بكل هدوء.